عسلامة، لاباس؟ Ça va، شحوالك بايا؟ Ravie de te revoir. عايشك حتى انا. Bon، عندي une question باهية، étant donné اللي انت recently قاعدة تخدم على personal branding، donc عندي une question qui concerne the dark side of personal branding. معناتها est-ce que توا نجمو نقولوا معناتها c'est bien باش تخلق your own brand وتخدم عليها وتبروموتيها ainsi de suite، اما est-ce que نجمو نخلطوا à un certain moment اللي تحس روحك وليت a certain product واللي عندك une image اللي انت ما تنجمش تخرج منها؟ هو لازم، معناتها مش حتى يستحسن، لازم تكون عندك personal brand. كل واحد هو ال contenu اللي يخلق فيه، كيما les médias، les réseaux sociaux، حتى التصوير اللي يحطها bonjour، حتى اللي ساعات ما تظهرش في ال brand نتاعو، mais on est، حتى ماكش entrepreneur، tu es en train de véhiculer quelque chose. Si je poste مثلا des images نتاع كل يوم نقرا في كتاب انا وكل، indépendamment que je suis entrepreneur، je suis un jeune étudiant، je suis une femme au foyer، je suis une avocate، tout ce que vous voulez، نحط مثلا تصوير كل جمعه ولا ديما une série de contenus qui parlent que de livres، donc ça va donner l'image que انا bouquiniste، que انا j'aime les livres، book lover من العباد هذوكم. Donc حتى نهار اخر العباد ils vont me chercher ولا venir me voir pour avoir des conseils، شنو هما الكتب اللي باهين ولا اللي خرجوا في 2020 مثلا. Donc mais le problème ولا الغلطة اللي تتغلط، c'est un كيما قلت انت، اللي نقعدوا في كادر هذاك هكا يلزم يعمل هكا، ترسيلك عندك limites، عندك كادر ما تنجمش تخرج منه، والا we do too much اللي نهار طولو réellement مادد وجهك نتاع تاك، كل يوم هاني عملت، هاني عملت، هاو réunion، هاو شنو. معناتها كل يوم باش تصورني مثلا تعمل في réunion، ولا انا هاني جيت مثلا بحذاكم، ولا هاني في البنكه وكل ما the daily. معناتها c'est انا شنو هو l'information كعبد نتبع فيك، futur client، pour inspiration، concurrent، يا خويا حتى نحب نقل عليك، معناتها شنو هي، c'est quoi l'information que tu me donnes؟ Donc on tombe dans le piège de faire pour faire du contenu اللي تولي برشا noise et finalement spam، معناتها اللي تفد منه نهار هو مد الوجه ويحكي لي. فما زاد اللي يحكي لك très surface، the top نتاع ال iceberg. اللي باهي كي نحكيو على ال struggles، خاطر في كل واحد في حياته الكلنا عندنا ال ups and downs. العام هذايا مصلي عني بيه، معناتها كل واحد باهي اللي تحكي، مش ليه محلنا نخدموا في Zoom وكل. Oui، نخدموا في Zoom parce qu'on a eu l'obligation de travailler sur Zoom، mais باهي زاد تحكي على ال dark side نتاعك، اللي مثلا هو ما عندكش espace في دارك، اللي تلقاهم un couple وصغارهم يتعايطوا، هو عنده call important، الفازات الفاني اللي من فوق لابس شميز وكله من لوطه بيجاما ولا بشورت، برشا حاجات اللي struggle، المعاناة، اللي هاو في البنكه ما عملولكش، مش هاني عندي label ولا هاو عندي كذا والا ça va. معناتها احكي، معناتها حاول تنفع العباد هذاكم. Donc هذا الكل يدخل كيف كيف في ال personal branding، ولا نحكيو ديما على storytelling، ولا حتى في ال content اللي storytelling، كل حكاية عندها personnage. زاد ال personnage تاعك انت شكون؟ Are you a hero ولا a villain؟ Est-ce que tu es un personnage sympa، محلي، tout mignon، اللي carré، والا vous êtes un personnage اللي بتدخل anti-hero؟ انا ديما نحط l'exemple نتاع الجوكر، الجوكر اللي هي الخانيه جواكين فينيكس، مانيش باش نحرق الفيلم، mais he's a villain concrètement، le mec he's a villain، mais من بعد وحبيناه خاطر tout simplement comment on a vu son histoire، خاطر ساسين بيه في les autres films villain من المان، معناتها on te présente voilà le vilain et Batman he's the hero، he's the good guy. بعد ما في الفيلم هذا الاخراني on a vu que كيفاش هو حياته الكل limite you feel sorry for him، وفما ال empathie اللي وليت هو كي ولا يعمل هكاك خاطر il l'a mérité. Donc aussi c'est un personnage. فما exemple اللي باش نعطيه، même si je déteste donner les exemples تاع زوكربيرغ وايلون ماسك وكل، خاطر écosystème و dynamique و culture وكل بعد علينا. Basic. Mais quand même انا l'exemple نتاع ايلون ماسك اللي نعطيه مش في ال success story نتاعو، في الراجل اللي ما يرقدش وفي ال space وكل. Le simple exemple، تعدى في podcast، il était en train de fumer un joint. Le mec il assume being the bad guy. وقتها نهارتها les actions نتاعو طاحوا وكل شيء، mais من بعد رجع وتقعد c'est ايلون ماسك وعنده سبيس اكس وعنده الهم الازرق هذاك الكل. Il a osé s'afficher dans un live en train de fumer un joint. انت زاد est-ce que l'écosystème نتاعك، est-ce que ال culture اللي انت فيها، est-ce que العباد اللي تتعامل معاهم تسمح لك زاد باش تعمل حاجات ولا لا، sans pour autant تماسكي. معناتها il s'agit juste de trouver un équilibre، c'est pas to overdo، c'est pas باش تمثل، c'est pas باش تحسب روحك، to assume. فما des traits في ال personnalité، je pense فيا انا، في علي الكل، côté هكا مهبول وكل، qu'on assume et qu'on montre، اللي ما تخبيش. معناتها فما. هذيك هي تلقى l'équilibre ما بين انت حياتك شنو هو مستعدة توري، خاطر ça reste toujours ce que vous voulez et ce que vous êtes prêt à montrer. Same example pour les entrepreneurs اللي يوريك برشا، شو اسمهم، les influenceurs اللي يوريك برشا من حياته. Donc هذاك هو ال balance، انت ايش تحب توري وانت شكونك réellement. C'est ça، ال personal branding كما قلت انت معناتها it's all about finding the balance. من شيرة معناتها the bad side ينجم يكون ساخط عليك انت، خاطر انت تحس روحك هكا une image اللي لازمك ديما توريها، ومن شيرة اخرى تنجم تعطي cette image هذه للعباد الاخرين. معناتها توا فما plus ou moins the pressure باش انت تكون عبد successful، the pressure اللي انت to do good، خاطر you only see the good side معناتها نتاع العباد، معناتها you only see the successful side، you only see هكا their achievements، you never see هكا ال partie وين هما يبداو يبكيو وحزين وفي حاله و it's going wrong. Du coup ديما فما هكا you have to be perfect، you have to work، you have to hustle، you have to sleep ساعتين في النهار على خاطر you see that someone else is doing it. Donc what do you think about that part معناها disons the personal branding side aspect؟ هو déjà فما اللي ساعات تصير لهم اللي بالحق y a cette déception between expectation versus reality. كي يقول لك ساعات حتى ال basique، يقول لك كنت نسخايبك حشامك طلعت فدليك، هذوما زعما الحاجات العاديه. نخليها كنت نسخايبك مثلا تعرف تحكي وتظهر له، alors que الاخر face caméra، story اللي هبطها خدم عليها 15 مره، ومن بعد يجي قدام العباد il est حشام، il est introverti et cetera. Donc فما هذاك، وفما زاد كيف كيف اما ما باش تولي ياسر تزين، معناتها باش تولي كان كلها تولي تعمل هكاك، معناتها on va créer un cercle vicieux اللي كنا نكذبوا على بعضنا وكنا محلانا. ليه عندي مشكله، فما struggle يحكيوها برشا dernièrement. Si on parle de personal branding ولا du contenu، والله عجبني le dernier message هبطته Miss دبشوشه اماني منصور، كي حكيت اللي les médias و le contenu اللي هبط عليها que voilà دبروا levée de fonds، VC وكل الحاجات المزيانين الكل، لكن le post qu'elle a publié il est très inspirant، très intéressant، خاطر بالحق هذاك اللي قلت انت ال hustle و struggle، حكيت اللي هي وقتها حبلة عرفتك قريب باش تولد، وكيفاش ساهره وكيفاش تحضر في ال pitch وكل، et cette levée de fonds exactement هذيك بالذات بالحق عندها برشا معاني، خاطر عرفتك قلعتها بضوافر. Et c'est ce qu'on essaie de montrer les gens. مانيش انا قاعد محلاني في بيرو عندي équipe تي وكل يوم لابسين des chemises blanches وعاملين الكل كتصور اللي هكا we are powerful ويعيطونا في كل événement في الراديو ونحكيو محلانا. Surtout le fait اللي توا معناتها بال social media وكل it is so easy هكا باش disons تعطي l'image quelque soit اللي انت تحب عليها، واللي تنجم تكون صحيحه كما قلت انت، كما تنجم زاده تكون غلطه. وكيف احنا we consume هكا نتبعوا في العباد، juste نراو one side of the story، to a certain extent it influences العباد اللي قاعدين يتفرجوا. معناتها ديما نراو cette image هذه، we forget اللي العباد concrètement they're crafting the image، معناتها ساعات what we're seeing is not the reality، قلت اللي عندها impact كبير، surtout كي تلقى عباد des jeunes اللي هما مازالوا يحبوا يلانسيو رواحهم. Du coup ديما نراو the perfect image، the هكا the inspiration، the heroes، اللي we forget اللي هما مش always heroes، واللي عندها an impact. معناتها توا comme si ال failure it's not always accepted، معناتها tellement هكا we're always worshipping success اللي we forget اللي failure it is part of the process، اللي it is normal، اللي ماكش باش تلانسي مشروع في نهار ولا في عام ولا في عامين، ساعات it takes years. En fait احنا هذاك ال failure هذاك c'est un autre بالحق مش chapitre mais كتاب ولا اللي تحب انت، خاطر ال culture نتاع l'échec déjà ما عندناش ياسر، peut-être في l'environnement نتاعنا ال méditerranéen ولا حتى شويه في l'Europe. ال US ياسر عندهم they talk about failure و embrace the failure، ويقول لكش حتى les termes اللي يستعملهم it's an experience، it's not a failure. احنا ديما يا فاشل، double يا مدوبل، عندك يعايرك به الفشل نتاعك، ما يقولكش apprentissage. Donc du coup بشويه قاعده تتبدل العقليه، كيف كيف ترجع c'est mindset، c'est toute une culture، c'est فما حاجات قاعده c'est du contenu qu'on consomme، c'est فما حاجات qui influencent حتى notre façon de réfléchir. كي تشوف مثلا عباد تتفرج في نفس les séries sur Netflix، يتبعوا في même groupe، حتى اللبسه نتبعوا presque même موضه، كان شفنا الكل نشبهوا لبعضنا، influenceurs الكل. Donc حتى ال mindset نتاعنا presque فما كل formatage شويه، فما bien sûr اللي يخرج outside the box، بعد تدخل شويه ال personnalité، شويه l'environnement اللي هو فيه، الصحاب، ال famille et tout. Mais زاد نرجعوا زاد حتى on essaie parfois de trop embellir la réalité، اللي تنجم تلانسي startup قبل حتى ال failure، اللي OK فما startup وفما برشا حاجات وفما des volontés وفما financement. فما نرجعوا لل basique اللي مازالت عباد ما تعرفش وين تمشي، ما في بالهاش اللي فما X و Y، ما في بالهاش اللي فما Startup Act، ما في بالهاش اللي احنا تظهر لنا ال obvious. زاد une catégorie عباد زاد خاطرنا dans un environnement، dans un écosystème، parce qu'on est lié، خاطر حتى الفيسبوك نتاعي فيه فلان وفلان وفلان اللي يخدموا في X، اللي عباد اخرين ما في بالوش que tout simplement. ولا تمشي للبنكه ما في بالهاش. انا معناتها عندي des infos، تكلم البنكه هو في باله، ال siège ما في بالوش. ساعات حتى العادي نتاعنا اللي administration، مهما قالوا لنا باش يعملوا des trucs numériques et tout، تبارك الله وعدونا بالمضامين. انا مستني. اي voilà، معناتها اللي لازمك تقرا حسابك. اللي انا كي باش نمشي للادارة عندي حسابي نحسبوا نهار congé، نعطي روحي نهار congé ونحضر روحي نفسيا ونمشي بالجمعة باش ما ينقبليش جمعتي. اللي هذا معناتها مهما باش تحاول تقول yeah it's good و it's ليه، معناها هذاك واقعنا، ما تكذبش، ما تنجمش تكذب. كي تتعدى تلقى الصف قدام البوسطه ولا قدام الستاغ، هاو البارح الضوء مقصوص علينا. معناتها مهما tu vas embellir، tu peux pas، معناتها it's not شو اسمه هو full coverage fond واحد foundation. لازمك هذاك c'est la réalité et ce que ماذا بيا بالحق عباد اللي نقولوا الباهي والخايب، bien sûr ما غير ما تضر روحك، خاطر ساعات يتكلم بالخايب ولا كي تقول tout haut ce que les autres pensent tout bas، باش تولي انت ال bad guy، تولي البطل القبيحة اللي يخلي يخرجوك outside وكل. mais un minimum d'authenticité وبالحق de حتى par rapport à nous-mêmes، احنا qui on est. مش après tout ok tu vas في الاخر qu'est-ce que tu veux dire؟ معناتها finalement tu vas collecter des likes، finalement باش تكذب على العباد. فما زاد les entrepreneurs وحكيناها قبيلة نتاع صلي على النبي، مدد وجهه في كل شيء، في الراديو، في تونس، في البرا، surtout عاد قبل الكوفيد. توا في البرا يحل راس مالها Zoom وهو قاعد. اما ما معناتها si tu voyages وساعات بال décalage horaire وطيارتك ما خلطتش ولا انت من vol ل vol، معناتها ça te prend du temps. donc comment vous avez l'énergie de guider ولا de travailler votre startup؟ Est-ce que عندك co-founder؟ Est-ce que عندك équipe وراك؟ Donc si c'est le cas aussi، c'est bien de le dire que انا ما وصلت باش نحكي كان خاطر ورايا عباد. فما زاد الكلمة اللي انا وليت نحسها بالحق كلمة خايبه، زوز هما. واحدة هذيك ساعة women، female empowerment، women empowerment نتاع لازم يشدونا من يدينا، we empower us، merci. et deux الاخرى نتاع success story. اش معناتها كلمة success story؟ how we define success؟ خاطر انا عندي انا success story يا خويا نلم برشا فلوس وناخذ رولكس وكل. عندك انت لا يا خويا، you do social good وتحو وتاع اللي يعني. donc يلزمنا زاد بالحق on essaye d'avoir de on se permet d'avoir chacun sa définition de success story. حتى اللي يحطوهم وكل success story عمل ما يحكي لك زاد يا ساعات زهر، ساعات كوفيد جاتو une occasion. ما تقوليش انا oui mes ventes ont explosé وكل. bah oui، ils vont exploser pendant le confinement puisque tu étais انت tu proposais le e-commerce et les livres. معناتها ساعات le malheur des uns fait le bonheur des autres. وقتها يا je sais pas، انت كنت تعمل في les visières ولا كنت خياطه، et hop جا الكوفيد وليت تخيط في les bavettes et tout. donc ساعات لازمنا نقولوا معناتها oui مش ça marchait alléluia، ساعات c'est de la chance. معناتها فما بالحق c'est le contexte، c'est les circonstances، c'est une rencontre qui l'a fait. صارت العباد في aéroport، في قهوه تسربي مشروبات اخرى، في حاجات هكا اللي عرفت عباد. ساعات عبد بالزهر طلع يعرفك، ولد حومتك، قرا معاك، انت شنو، le hasard des choses. معناتها il faut dire voilà، معناتها اللي ساعات there is some magic، ساعات زهر، ساعات انت كنت في المكان المناسب في الوقت المناسب باش لقيت بيا اللي بيا finalement وقتها تلوج في عبد يعمل ال matière première، انا عندي ال matière première et hop voilà. معناتها هذه زاد الحاجات اللي حتى الهكا كيفاش هو في الخط نتاع الخيط نتاع العنكبوت ولا كيفاش يسميوه، اللي هو اللي finalement te permet باش تلقى روحك where you are. ماذا بينا زاد ساعات نحكيوه. معناتها to sum it up بالرغم الوقت، it's all about finding the balance. معناتها من شيرة you have to show the good، the bad and the ugly. معناتها after all we're all going through all of that. معناتها we don't expect no one to be perfect ولا to only be good ولا to only be هكا ديما مش normal. Not finding the balance. On est humain. خاطر ساعات à force de montrer que tu es superhuman، انت باش تعمل روحك pressure، باش تعمل العباد معناتها باش يولي هو بده يحس روحه as a loser، يشوفك انت كل يوم تصور له قايم ال5 تجري يقول لي خويا ليه انا je serai jamais lève tôt، نهار طول نحب نقوم بكري ما نجمش نقوم. خليني رايس. خلينا نعمل sport ال5 في البرد، مانيش انا. donc انا متعايشه معاها الحكاية هذه. غير كي يقول لك اغزر مصلي عندي قام ال5 جاي وعنده اولاده وعنده شنو يتلهب يا مصلي وين قاعد، وانت تلقاك خطوط تتفرج في story عامل هكا. Donc بالحق معناتها لازمنا زاد نحن نعرفوا زاد c'est quoi nos limites. بالحق عارف روحك متصالح مع نفسك قبل حتى ما تحكي على ال personal brand، ولا تغزر هذاك وهذاك وهذاك، وتغزر ديما le cercle، l'écosystème، les conditions، هو اش عنده، معناتها هو شنو زايد عليا. Mais حتى en termes de fréquentation، انا مثلا قبل بعد كي عملت l'évaluation حتى روحي، لقيت اللي فلان ولا فلان ولا كل زايد على روحي. خويا هو he's a doer. انا ديما تجيني فكرة نحطها في post-it باش نستنى في the right moment، نحب باش نشري باش نعمل. غير تك تجي فكرة تك عملها يا خويا، يصدم يعملها ب smartphone، تجي معوجه، تجي floue، من بعد تجي بشوية بشوية au fur et à mesure. لا، انا نحبها trop، du coup je fais pas. Donc الاخر فاش خير ماني با خاطر he's a doer، انا لا، ياسر نستنى. Et c'est des choses اللي فهمتهم، هو اللي طيب اصدم، شد خشمك وصدم وتبلانجا. Donc كيف كيف c'est بالحق لازمك انت تفهم روحك شنو c'est quoi ta personnalité، c'est quoi tes défauts، c'est quoi tes qualités، et شنو مستعدة توري. هذيك اهم حاجه، شنو مستعدة توري وشنو انت بالذات، to be authentic. ما تكذبش باش ما تيفيتيش زاد هكا ال déception كي العباد تراك نسخايبك فدليك، صار انت هكا، في ال positif ولا في ال négatif زاد. طلعت مصر. But it's all about معناتها accepting that we're human وزاد we're different، معناتها we can't all be سريكة سارونا كلنا كيف كيف. No, thank you so much بهية. ما مازالوا فما other questions اما for next time. Season 1، season 2، اسف، نعمل Ask بيا مع with بهية، season 1، 2، 3. كل مرة سؤال، كل مرة أسأل. Thank you.